عمركم تخيلتوا باللي الحب يقدر يولي سجن، وباللي الحرية تقدر تفرق بين جوج ديال القلوب عاشوا تحت سقف واحد؟ قصة ديال اليوم ماشي غير حكاية من زمان فات، هي زلزال ضرب مشاعر الصحابة وخلى الدموع كتسيل في شوارع المدينة المنورة. راجل كيهين في الزناقي ودموعه مغرقة اللحية ديالو، ومرا كتقول لا في وجه ديال أغلى الناس. علاش وكيفاش وصلوا لهاد الدرجة؟ قبل ما نغوصوا في هاد التفاصيل المحيرة، ما تنسوش اخوتي تخليو البصمة ديالكم، اشتركوا في القناة باش تكبر العائلة، لايك للفيديو وخليو لي تعليق في الاخير وقولوا لي واش الحب كافي باش تستمر العلاقة. وطبعا ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو مع ناسكم حبابكم مع كل شيء، راه العبرة لمن اعتبر. كانت بريرة خادمة، يعني أمة عند أناس من الأنصار، وكانت مزوجة من مغيث اللي كان هو بيدو عبد. عاشوا حياة بسيطة. مغيث كان كيبغي بريرة حب جنوني لدرجة العبادة القلبية. وفي القصة ديالنا خوتي باش نفهموا علاش بريرة عتاخد واحد القرار صادم، خصنا نرجعوا للبدايات. تخيلوا معايا جوج ديال الناس، بريرة ومغيث، بجوج بهم تحت مايل العبودية. هما ماشي مجرد أرقام، وإنما هما أرواح كتحلم بالحرية، وهي كتقضي النهار ديالها في خدمة الأسياد. بريرة كانت آمة عند ناس من الأنصار، ولكنها ما كانتش آمة عادية، كانت عندها شخصية قوية، عقل كيوزن بلاد، كانت كتشوف فراسها أنها إنسانة حرة وخا القيود في يدها. كانت كتخدم بجد، ولكن عينها ديما موجهة من بعيد، كانت كتسنى اللحظة اللي تملك فيها هي القرار ديالها. وفي الجانب الآخر كان مغيث، عبد أسود بسيط، ولكن كان قلبه عامر بواحد الحب كبير من بريرة. بالنسبة لمغيث، بريرة ما كانتش غير زوجة، كانت هي العالم ديالو، كان كيشوف فيها الحرية ديالو، وكأن وجوده مرتبط بالوجود ديالها. الحب ديالو كان من النوع اللي كيغرق، كيعطي كل شيء وما كيخلي والو لراسو. تخيلوا الزوجين في داك البيت المتواضع، كان بيناتهم رابط العبودية والفقر، ولكن واش كانت بيناتهم حب متبادل؟ هنا التساؤل، وهنا كاينه واحد التحليل عميق، حيت الروايات كتقول باللي مغيث كان هائم ببريرة، يعني كيحمق عليها، ولكن بريرة واش كانت كتبغيه ولا كانت غير صابرة على الوضع اللي تفرض عليها؟ حيت اخوتي في النظام ديال العبودية في داك الوقت العبيد كانوا كيتزوجوا غالبا بقرار من الأسياد أو بظروف محتومة، وبريرة كانت كتعيش مع مغيث حياة الزوجية، ولكن قلبها كان كيتسنى دائما النهار اللي تولي فيه السيدة ديال نفسها، باش تكتشف واش فعلا هاد الراجل هو اللي بغات تكمل مع حياتها وهي حرة. مغيث كان كيشوف بريرة الجنة ديالو، وبريرة كانت كتشوف الوضع ديالها مع مغيث كجزء من العبودية. هاد الفرق في الرؤية هو اللي غادي ينفجر من بعد. مغيث كان كيبني قصور من الرمل فوق أرض هشة، وبريرة كانت كتسنى غير العاصفة اللي غادي تغير كل شيء. خوتي، واش عمركم فكرتوا باللي الظروف تقدر تجمع جوج ديال الناس، ولكن نهار كتحيد ديك الظروف كل واحد كيمشي في طريقه؟ هادشي اللي غنشوفوه ملي عاد تدخل السيدة عائشة رضي الله عنها على الخط، وهنا خوتي فين عاد تبدا الحكاية الحقيقية. مغيث اخوتي كان كيسحب له باللي يعني ملي عتولي بريرة حرة عتولي السعادة ديالهم كبار، ولكن الصدمة كانت قوية، لأن الحرية كتعطيك الحق تقول لا حتى أقرب الناس ليك. الحمد لله جاء الفرج من بريرة على طريق السيدة عائشة رضي الله عنها اللي شراته وعتقاته وردته حرة. هنا القانون الشرعي كيعطي البريرة خيار العتق، بما أنها ولات حرة وراجلها باقي عبد، عندها الحق تختار واش تبقى معاه ولا تطلق منه. هذه اللحظة بريرة ولات حرة، والسيدة عائشة رضي الله عنها عتقاتها،
والقيد اللي كان في يده طاح. هنا مغيث المسكين كيتحابلو باللي هاد الحريه هي العيد ديالهم بجوج، وباللي بريره عطر بالفرحه وترجع له هي سيده ديال نفسها. ما كانش عارف باللي ديك الحريه غتكون هي السكين اللي غيقطع حبال الوصل بيناتهم. بمجرد ما ولات بريره حره، الشرع اخوتي عطاها الحق تختار واش تبقى مع الزوج ديالها اللي هو عبد ولا تطلق منه وتولي حرة تماما. مغيث مشى عنده والابتسامة في وجهه كيتسنى كلمة مبروك، ولكن بريرة ببرود كيهز الجبال وبنظرة فيها بزاف ديال الكرامة قالت له الكلمة اللي ذبحاتو: أنا اخترت نفسي. هنا بدات المشاهد اللي بكات الصحابة. مغيث ما قدرش يستوعب وبدا كيبكي، ماشي غير بكى عادي، كان كيبكي ويشهق، بكى كيقطع لك القلب، كان كيمشي موراها في الزناقي قدام الناس، الدموع ديالو سايله على اللحيه ديالو حتى في زقها، كان كيترجاها، كيذكرها بالايام اللي دازت، بالعيش والملح اللي كلاوها وعاشوا بيناتهم، وبالحب اللي عطاه لها. ولكن بالمقابل بريرة كانت ماشيه بخطوات ثابته، ما كتشوفش موراها. علاش؟ واش كانت قاسيه؟ هنا خوتي بريرة كانت كتشوف بان مغيث ماضي، وماضي ديالها كانت فيه العبوديه، عليها كانت كتحس باللي اذا رجعت عنده كيف حال لا عمرها ما تعتقت، كيف حال هي يعني باقه ديك الساعه كتحس راسها بانها باقه عبده. هي بغات تبدا صفحه بيضاء، صفحه ما فيهاش الريحه ديال الدل اللي عاشته. مغيث بالنسبه لليلى كان ذكرى مؤلمه اكثر مما هو يعني حبيب لليلى. الحاله ديال مغيث اخوتي كانت كتشف في العدو، الناس في المدينه بقاو كيشوفوا فيه بقله حيله، لدرجه ان النبي صلى الله عليه وسلم اللي هو رحمه للعالمين تاثر بالمنظر، وشاف مغيث هو غارق في الدموع ديالو مورا بريره، وقال لعمو عباس: يا عباس، الا تعجب من حب مغيث بريره ومن بغض بريره مغيثا؟ بريرة اللي ذاقت مرارة العبودية شافت باللي حريتها ما تكملش إلا بقطع أي صلة بالماضي، واختارت الفراق. بريرة ماشي قاسية، ولكنها بغات تمارس الحرية ديالها الكاملة. ربما كانت كتشوف في مغيث صورة ديال القيد اللي عاشت فيه سنين. والنبي صلى الله عليه وسلم ما كانش مجرد قائد أو نبي، كان أب ورحيم بالمؤمنين. فاش شاف مغيث كيبكي بديك الطريقه تاثر بزاف، وهو عارف بلي مغيث انسان بسيط وغلبو الحب، وبغى يدير الصلح باش يجمع الشمل. النبي صلى الله عليه وسلم ما تحركش من باب السلطه، ولكن من باب الخاطر والشفقه. مشى عند بريره وبالرغم من العظمه ديالو هضر معها بلطف شديد وقال لها: لو راجعتي يعني كون غير فكرتي ترجع له راه حالته كتقطع القلب. هنا اي واحد في بلاصه ديال بريره كان ممكن يخاف او يحشم ويقول له: واخا يا رسول الله. ولكن بريره كانت عارفه باللي الدين ديالنا كيحترم الصدق مع النفس. بريره ما جاوبتش باه او لا مباشره، لا، سولت سؤال كتعتبر قاعده ذهبيه في الفقه هو الحريه. قالت له: يا رسول الله، اتامرني؟ بمعنى واش هادشي وحي وامر ديني واجب عليا ننفذو، ولا واش ربي اللي كيامرني نرجع له؟ هي هنا بغات تعرف واش المساحه اللي هي فيها هي مساحه تعبديه يعني سمعا وطاعه، ولا مساحه شخصيه يعني عندها حق الاختيار. وهنا خوتي كان الجواب ديال النبي صلى الله عليه وسلم. جاوب النبي وقال بكل وضوح وتجرد: انما انا اشفع، بمعنى لا، راه ماشي امر، انا غير كنحاول نصلح بيناتكم ونتوسط له. هذا الجواب هو اللي كيعطينا خوتي درس باللي المشاعر ما فيهاش يبزز، وباللي حتى النبي صلى الله عليه وسلم ما بغاش يستغل المكانه ديالو باش يضغط على المراه في قرار مصيري كيتعلق بقلبها وحياتها الخاصه. هنا بريرة بمجرد ما عرفت باللي القضية فيها اختيار وماشي أمر، جاوبت بكل أدب ولكن بقوة:
لا حاجة لي فيه. جملة قصيرة سدت بها الملف تماما. بريرة هنا ما رفضتش النبي صلى الله عليه وسلم كرسول، ولكن رفضت المقترح كزوجة. ما بقاتش كتحس تجاه داك الراجل يعني بشي عاطفة ولا بشي حاجة ما عندها غرض به وما خصهاش به. تخيلوا هذا الرقي، النبي صلى الله عليه وسلم ما غضبش منا وما قالش لا كيفاش كتردي عليا الكلام وما لاماشي، بالعكس بقى كيشوف مغيث وكيتعجب من قوة الحب اللي عنده. وهذا المشهد كيعلمنا خوتي باللي الدين جاب الحرية الحقيقية. بريرة كانت أمة خادمة بالأمس، واليوم كتقول لا لأعظم شخصية في التاريخ في مسألة شخصية، والكل كيحترم القرار ديالها. هذه هي العظمة ديال الإسلام اللي خصنا نوصلوها للعالم. دابا من بعد ما سمعنا هاد الدراما الحقيقية اجي نفكروا شوية، واش قصة ديال بريرة ومغيث ماتت مع موالينها؟ لا، هاد القصة كنشوفوها كل نهار في حياتنا. الحب ماشي بزز، شحال من واحد فينا كيسحب له الا بغى يعني شي حد، راه داك الطرف الاخر ضروري خصو يبغيه. مغيث كان كيبغي بالصدق، ولكن الحب من طرف واحد كيكون بحال الا كتسقيه شي ورقه ميته. بريرة علمتنا باللي المشاعر ما فيهاش الاستحقاق، يعني ماشي حيت انت ظريف وكتحب راه الطرف الاخر لابد انه يبادلك نفس الشعور. بريرة ملي تعتقت ما بغاتش ترجع لمغيث، ماشي حيت هو خايب، ولكن حيت كان هو المرايه اللي كتشوف فيها الايام ديال الذل والعبوديه. شحال من علاقه في الوقت ديالنا ديال دابا كتسالى ماشي حيت الناس خايبين، ولكن حيت واحد فيهم باغي يغير حياته ويبعد على كل ما كيفكروا بالماضي الحزين. واجمل حاجه في القصه هي موقف النبي صلى الله عليه وسلم. تخيلوا اخوتي سيد الخلق كيشفع المغيث، ولكن ملي قالت له بريرة لا احترم القرار ديالها، ما ضغطش عليها، ما قلاش لا حشومه هاد الراجل كيبكي ولا استعمل يعني السلطه ديالو الدينيه. هادشي كيعلمنا خوتي باللي البيوت كتبنى على الرضا ماشي على الضغط والابتزاز العاطفي. العبرة اللي بغيتكم تخرجوا بها اليوم هي أن أغلى حاجة عند الإنسان هي حق الاختيار. بريرة اختارت الحرية ديالها وفضلت تعيش بوحدها وما تعيش مع راجل كيبغيها، ولكن كيقيد الطموح ديالها في التغيير. ومغيث بقى رمز للوفاء اللي كيوصل لدرجة الألم، ولكن للأسف الوفاء بوحده ما كافيش باش يبني دار سعيدة. كنتمنى هاد القصة تكون خلت فيكم أثر. واش في نظركم بريرة كانت أنانية ولا كان عندها الحق تبدا حياة جديدة بلا مغيث؟ خليوا لي آراءكم في التعليقات، حيت اخوتي كيهمني بزاف نعرف كيفاش شفتوا هذا الموقف. وصلنا خوتي لنهاية الحكاية، ولكن النقاش يلاه غيبدا. سؤالي لكم اليوم، واش في نظركم أن الخطر والشفقة كافيين باش يبنيو بيت سعيد، ولا بريرة كان عندها الحق تختار عقلة على قلب مغيث؟ خليو لي رأيكم في التعليقات، حيت اخوتي راه كيعجبني نقرا رأيكم ونسمع الجواب ديالكم. يقدر يفتح اصلا حتى دوك التعليقات اللي كتكتبوهم راه يقدر يفتح العينين ديال الناس اخرين. واذا كنتو كتشوفوا بلي هذا المحتوى كيستحق يوصل فما تبخلوش عليا خوتي باللايك باش اليوتيوب عرف بلي هاد القصص عندها قيمه، وبارطاجيو صيفطوا الفيديو للاصدقاء ديالكم اللي محتاجين يسمعوا بلي حريتهم غاليه. واشتركوا خوتي بطبيعة الحال، وانضموا لعائلة قصص البقالية باش ما تفوتكم حتى عبرة جاية. وشكرا حيت كتعطيوني من وقتكم الغالي، وتهلاو في قلوبكم وعيشوا أحرار، ونتلاقاو اخوتي في القصة الجاية. السلام عليكم. صلوا على الهادي المختار، النور الضوى الأنوار، سيدنا محمد خير الأبرار، شفيع الأمة يوم القرار.
رسول الله يا زين الصفات يا تاج الرسل وعلى المقامات مكف القلب ثابت ما يموت يزيد يكبر مع الصلوات. جيت بالحق ونور الهدايا خرجتنا من ليل الغواية علمتنا الصبر والرحمة وفتحت لينا باب العناية. يا سيدي يا رسول الله يا رحمة من عند الله قلوبنا ديما تهواك والصلاة عليك ما تنساك. صلوا عليه نور المدينة وساكن فيه محمد طه خير البرية سلام الله يكون عليه. يا رسول الله يا زين الصفات يا تاج الرسل وعلى المقامات حب في القلب ثابت ما يموت يزيد يكبر مع الصلوات. محمد خير الخلق الله شفيعنا يوم الدين.